بسيطة جدا هي الأنثى، قد تخلق بكلمة منك 1000 ابتسامة لها، لكنها لا تنسى أنك أوجعتها يوما. كذب من قال فاقد الشيء لم يعطيه، فأنا أعطي المحبة وأنا أكثر من فقدها. قلبها طفل وعقلها رجل وجسدها أنثى، تلك هي أجمل النساء. رفقا بقلب الأنثى، في خارجها قوي وداخلها هش ضعيف. انتقي كلماتك وكن معها رجل، ولا تكن رجلا عليها. افهمي أيتها الأنثى أن الدمعة التي تبكينها أغلى من الإنسان الذي تبكي عليه. ما أجمل أن تكون دائما الابتسامة على وجهك وأنت فاقدها في قلبك. أحتاج لمن يمسك بيدي ويضمني ويقول كفاك حزنا، فحزنك يتعبني. عندما يبكي الرجل من أجل من يحب، فلتعلموا أن الوجع قد تخطى في قلبه كل الحدود. الرجل الذي يقدم لك الاهتمام لا تهمليه، لأن هذه النوعية من الرجال على وشك الانقراض. لكل رجل يفتخر بالعبث بسمعة فتاة. دعني أوضح لك أمرا، حينما يتحدثون عن الرجال فلتصمت أنت. سأسامحك ليس لأنني أحبك، بل لأنه يقال أن الله ينادي يوم القيامة بالمتخاصمين، وأنا لا أريد رؤيتك. أتقدم بخالص العزاء وبصادق المواساة لكل من فقد قلبه إثر انعدام ضمائر بعض البشر. إياك أن تخسر امرأة رأت كل عيوبك ولا زالت تحبك. إن المرأة كالجيتار، لا تعطي ألحانها إلا لمن يتقن العزف على أوتار قلبها. القلب الذي يتحمل كثيرا حين يتغير لن يعود كما كان أبدا. الأنثى ليست غبية، لكنها مبدعة في الاستخدام لكي لا تخسر شيئا غاليا بالنسبة لها. إذا كنت تريد شيئا يستمر معك طول الحياة لا تخبر به أحدا. نفتقد أشخاص ليسوا أموات، لكن ماتت الصفات القديمة التي أحببناها بهم. سيء جدا أن تحمل هموما ليست مناسبة لعمرك في الوقت المفروض أن تكون في أجمل أيام عمرك. ربما الابتعاد قاتل، لكنه أفضل من قرب بلا تقدير. أغبى الرجال من يراقب امرأة لكي لا تخونه، وأكثرهم ذكاء من يملأ قلبها حبا حتى لا يكون هناك متسع لرجل غيره. فليبقى من يبقى وليرحل من يرحل، هكذا أفضل لي ولهم. ليس كل من يبتسم بخير، فبعض الابتسامات اختصار لكثير من الوجع.